اللهم إني وكلتك أمري فكن لي خير وكيل وخير دليل، ودبر لي أمري فإني لا أحسن التدبير. اللهم الطف بنا حيثما الأقدار دارت، ويسر لنا الخير إذا ما النفس احتارت، وأنر بالإيمان دربنا أينما الأقدام سارت، وأشدد أزرنا إذا ما القوة منا انخارت، وآمنا من الفزع إذا السماء مارت، وأعطنا كتابنا باليمين إذا الصحف طارت. يا من بنورك أشرقت الأرض والكواكب سارت، اللهم اجعلنا من أهل النفوس الطاهرة والقلوب الشاكرة والوجوه المستبشرة. اللهم إنا نسألك طريقا لا تضيق به الحياة، وقلبا لا يزول منه الأمل، ونورا يضيء لنا الدرب، ومغفرة تمحو كل ذنب، وجنة عرضها السماء والأرض. اللهم لك هذا الدعاء فطهر به قلوبنا، واكشف به كروبنا، واغفر لنا ذنوبنا، واصلح به أمورنا، واغننا من فقرنا، واكشف به همنا، واشف مرضانا، واقض ديننا، واجمع شملنا، وبيض وجوهنا. اللهم لا تكلني إلى أحد، ولا تحوجني إلى أحد، وأغنني عن كل أحد، يا من إليه المستند وعليه المعتمد، وهو الواحد الأحد الفرد الصمد، لا شريك له ولا ولد. اللهم أبعد عنا أذى الدنيا وحيرة النفس وحزن الليل وبكاء القلب وموت الضمير وسوء الخاتمة. اللهم ارزقنا إجابة الدعاء وصلاح الحال والأبناء وحسن الأداء وبركة العطاء. اللهم خفف علينا ثقل الأوزار، وارزقنا معيشة الأبرار، وامنع عنا برحمتك ما هو ضار، وبشرنا بكرمك بكل ما هو سار، واعتق رقابنا من النار. اللهم املأ قلوبنا لك شكرا وحمدا، واكتب لنا في القلوب العباد ودا، وامدنا من فضلك ومن الرزق مدا، ولا تسلط علينا من أهل السوء أحدا. اللهم يا واسع العطاء، يا دافع البلاء، يا سامع الدعاء، اللهم في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل، وفي حلمك ما يسد الخلل. اللهم لا تكسر لي ظهرا، ولا تعظم علي أمرا، ولا تكشف لي سترا، ولا تفضح لي سرا. اللهم إن عصيتك جهرا فاغفر
فاغفر لي، وإن عصيتك سرا فاسترني، يا ستار العيوب ويا غافر الذنوب. اللهم لا تجعل لنا ذنبا إلا غفرته، ولا همّا إلا فرجته، ولا كربا إلا نفسته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مسجونا إلا فرجته. اللهم إن في تدبيرك ما يغني عن الحيل، وفي كرمك ما هو فوق الأمل. يا ودود يا ودود، يا ذا العرش المجيد، يا فعال لما تريد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت. فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت، ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت، لا منجا ولا ملجأ إلا إليك. نستغفرك اللهم من جميع الذنوب والخطايا، ونتوب إليك. اللهم لك هذا الدعاء، ومنك الإجابة، وهذا الجهد وعليك التكلان.